أهلا وسهلا بك يا صديقي في فيديو جديد. في الحلقة دي إن شاء الله هنتكلم عن أول يوم ليك شغل في المستشفى، اللي هو بنسميه عندنا أول يوم في المعادلة أو أول يوم في إنك هتطبق كلينيكال أو الحياة الكلينيكية في المستشفى، سواء أنت لسه في المعادلة أو بعد المعادلة على حسب أنت في وضعك هيبقى عامل إزاي، أو حتى أول يوم ليك في مستشفى جديدة وأنت لسه جاي ألمانيا. في الفيديو ده هنتكلم إن شاء الله عن خليط ما بين التوتر والحماس. إيه هو التوتر؟ الخوف، والحماس اللي هو الاندفاع. فعشان ما اطولش عليك هنبدأ الأول حاجة إزاي بيستقبلوك، وبعد كده إزاي طبقًا للثقافة الألمانية. أنا جاي لك من المستقبل، لأ already أنا عِشت الحاجات دي من حوالي 5 سنين، فأنا جاي لك أدّيك المعلومة الخلاصة للموضوع كله، فalready عشان مكتوب الحاجة هنا عشان أسهّل على نفسي الكلام معاك أو معاكِ عشان المساواة برضه. أول يوم شغل ليك في مستشفى بيبقى خليط ما بين التوتر والحماس، فخلينا نمشي مع بعض دقيقة بدقيقة. محاور الحلقة هي كام جزء معين هنتكلم فيها. أول حاجة بيستقبلوك إزاي، بعد كده هنعرفك بالاسم إزاي بيتم التعرف ليك بالاسم، إزاي هاروح القسم، أنا فين قسم الأدوية، فين المطبخ، فين الحمام، فين غرفة الملابس، فين غرفة التسليم والتسلم، فين غرف المرضى، غرف الدكاترة، غرف السيستم، الحاجات دي كلها، لأن الموضوع مش مبيبقاش بطيخة. ألمانيا يعني نظام، حرفيًا نظام. بعد كده نظامك أول شيفت بيبقى عامل إزاي، أول أسبوع، أول شهر، أول سنة، لإن الموضوع ما بيبقاش اللي هو من الدار للنار، لأ، هو بيبقى في ناس مشرفين عليك هنتكلم فيها إن شاء الله، والتحديات الأولى، وبعد كده اللحظة المرضية. أنا إزاي يثقوا فيّا وألبس شيفت. مش هاشيل شيفت، لأ، أنا ألبس شيفت على طول. فأول حاجة اللي هنتكلم فيها إن شاء الله في الاستقبال. أنا فاكر تجربتي لمّا هنتكلم الأول بشكل عام. الاستقبال إن هو حد بيستناك في القسم نفسه، بيبقى أحيانًا رئيسة القسم في التمريض، وبتبقى هي مستنياك، بتبقى هي عارفة بصيغة رسمية، وتبقى هي عندها برنامج معين هتطبّقه عليك، إن هو هتعرّفك بالقسم كلّه، وتاخدك لفة أو دورة في القسم كلّه، وتعرّفك الغرف كلّها عاملة إزاي بالأرقام طبعًا، غرف المرضى، غرف الممرضين، غرف الدكاترة، غرف ال الأشخاص التانيين في القسم، وبعد كده غرف المرضى أنا قُلت. الحمامات والمطبخ والسكرتارية رئيس القسم في الأطباء. الحاجات دي كلّها بتبقى كلّها جنب بعضها. وبعد كده بيعرّفك بقى على الأماكن المريض بيدخّن فيها، والأماكن البلكونة لو في بلكونة، لو أنت في أدوار عالية، الحاجات اللي هي الهيكل للقسم بتاعك عامل إزاي. وده بتبقى أول حاجة، أول ما بتتعرّف عليك، هي بتتعرّف عليك أو هو بيتعرّف عليك وأنتِ وتتعرّفوا على بعض وخلاص، ويعرّفك بالمكان كلّه. بعد كده بيعمل إيه أو هي بتعمل إيه، بيسلّمِك لممرّض شغّال في القسم، بس ده ما بيبقاش ممرّض وخلاص، لأ، ده بيبقى حاجة اسمها practice anleiter، اللي هو يعني بيبقى هو clinical instructor في القسم. وظيفته إن هو يsupport ليك clinical informational psychological socio في القسم نفسه. فده حاجات بتهيّئك نفسيًا إن أنت في يوم من الأيام هتبقى موظف. فهو بياخدك كده بيسنّك، بيتعرّف عليك وأنت تتعرّف عليه، هو يعني على حسب بقى ذكور والّا إناث، وبعد كده يبدأ يعرّفك بقى إحنا مين، الteam عامل إزاي، عندنا كام ممرّض، بيبقى كان في كام shift، يدخّلك بقى على الsystem كمبيوتر، تلاقي نفسك الحياة كلّها digital. فالحاجات دي بتبقى مهمة جدًا، بيعرّفك مين هتشتغل معاه، مين في الshift، مين المسؤول عن shift، الحاجات ديّة بتعرفها مع الوقت. ده جدول المخدرات، ده جدول الأدوية العادية، ده الحُقن، ده اللبوس، والحاجات دي كلّها. فبتبدأ زي ما قُلت لك، بتبدأ مقابلة قصيرة مع المسؤول، وبعد كده يبدأ يفهّمك نظام العمل عامل إزاي. بيعرّفك بالقسم، وبعد كده الأنظمة نفسها عاملة إزاي. يعني المستشفى اللي أنا اشتغلت فيها في يوم من الأيام كانت بتستخدم حاجة اسمها system اسمه Orbis، اللي هو دي حاجة موقع يعني ويب سايت، لأ، application desktop application، وبيسهّل عليّا إن أنا أستخدم كمبيوتر في شغلي كلّه من A to Z حرفيًا. يخلّيني ما عنديش، مش محتاج أشيل ورق دايمًا في جيبي إلا الورق الشخصي بس. دي حاجة كويسة طبعًا. لو حد اشتغل، أنا اشتغلت قبل كده لمّا كنت في مصر في أماكن كتيرة ورقيًا، الورق بياخد معايا وقت كبير جدًا في الكتابة، وتقارير رايحة جاية، وورق امضي، وورق ابصم، وورق دخل وخرّج ودّي شيل حُط. طب ليه المرمطة دي؟ فدي كانت ميزة مثلًا المستشفى اللي اشتغلت فيها، إن كل حاجة digital. طبعًا لو السيستم وقع طريق السلامة. بس ده كان حاجة مميزات بالنسبة لي، إن أنا باحب الحياة الdigital. فدي كانت حاجة كويسة. فأول shift بيبقى عامل إزاي، في حد مستنيك، يا باشا لبسك هتلبس هنا، وتغيّر هنا، وتقلع هناك، طبعًا القوانين الألمانية صارمة شوية في الحاجات ديّة، صارمة. صارمة. صارمة يعني قوية وحادة، ما فيهاش نقاش كتير.
لبس المستشفى ما ينفعش أخرج بيه في الشارع، ولبس الشارع ما ينفعش أدخل بيه المستشفى من حيث المكان اللي هاشتغل فيه، زي الكوتشي مثلًا أو الجزمة أو الشوز أو أو الشبشب أو الحاجة اللي لابسها في الشارع ما أقدرش أشتغل بيها وأنا في القسم، عشان دي حاجة ممكن تكون مؤذية وإحنا مش واخدين بالنا. لازم يبقى عندك شوز خاص بالجزمة، شوز خاص بالقسم، ويبقى معاك طبعًا بيبقى لك لوكر خاص بيك، دولاب، الحاجات دي بقى على حسب بقى القسم، كل السيناريو كله. تاني حاجة مهمة لازم تعرفها في أول shift إن في حاجة اسمها لائحة داخلية لكل قسم في المستشفيات. لازم يكون في حاجة اسمها لائحة داخلية، لأن كل قسم مختلف عن القسم إداريًا وتنظيميًا، لأن زي مثلًا القسم اللي أنا كنت شغال فيه، في كتاب حرفيًا حوالي 500، 450، 500 ورقة كده لائحة داخلية بتتجدد كل كام شهر، فكان لازم أكون متعرف عليها. فأنا عشان أسهل على نفسي الحياة سألت حد كبير شوية واداني الخلاصة ولو حاجة أنا ما أعرفهاش باسأله هو وخلاص، فكان هو بالنسبة لي reference بالنسبة لي بدل ما أقرأ الكتاب، لأن كنت لسه جديد برضه ساعتها يعني، مع الوقت اتحفظ خلاص يعني مع الوقت. فبالألماني اسمه SOP SOP Standard أو Standard Operating Procedure أو Standard Operationsprozedur بالألماني إنجليزي، بالعربي اللائحة الداخلية. بتفهمك إزاي تشتغل، أنت إيه مسؤولياتك، إيه واجباتك، وإيه حقوقك، عشان بس الكلام واضح جدًا إن ده موضوع مشكلة ده. إيه حقوقك وإيه واجباتك عشان تسهل على نفسك الأمور بعد كده مع الوقت. بعد كده تخش على المرحلة اللي بعد كده، التحديات الأولى، إن أنت تبدأ تشتغل، تستقر، تتعرف على السيستم، يبقى ليك إيميل وباسورد، وتخش على السيستم، ليك صلاحيات أكتر مع الوقت، بتكبر، بتزيد، إزاي تعمل كير بلان للمريض. بعد كده تخش بقى على المرحلة اللي بعد كده، إزاي تخرج مريض من السيستم، تدخل مريض من السيستم، إزاي تطلب إسعاف إيه بنسميها بالعربي إسعاف، بس إزاي مثلًا إحنا عندنا مثلًا في ألمانيا جزء من القوانين إن أنت لو مريض في المستشفى بيبقى عنده menu للأكل فطار غدا وعشا ده في حالة لو المريض من حقه ياكل يعني، لو أو يقدر ياكل طبيًا. فبيبقى له menu مثلًا على السيستم بتاعه، اللي هو بيبقى كل مريض بيبقى له شاشة تلفزيون بيتحط فيها السماعة ويقعد مع نفسه، بيظهر عليها الmenu ويختار هو نفسه ياكل إيه طول فترة إقامته في المستشفى. طبعًا بيconfirm عليها دي كل 24 ساعة الساعة 11:00 بتوقيت ألمانيا. ده جزء مثلًا لازم يتحفظ ولازم يتنفذ عشان في حد بيمضي وحد مسؤول والحاجات دي، دي جزء من المسؤولية. في حاجة تانية من الحاجات اللي بنتكلم فيها برضه في أول shift، الprotocol بتاع بنسميه عندنا انقضاء اليوم في الshift. الصبح غير النبطشي غير السهر، كل واحد له مهام وظيفية معينة. خلصتها عايز تخش على اللي بعدك خش، ما خلصتش ما تخشش، لأن أنت مسؤول عن القسم بتاعك، عن الجزء اللي أنت هتشتغل فيه. ضغط بقى وقت، حد قال مش جاي الشغل اجازه ورا دي، فانت لبست الشيفت لوحدك. الحاجات دي قابله تحصل في المانيا بسهوله. ليه؟ عشان في هنا حاجه من باب الانسانيه، ان لو حد تعب نفسيا جسديا ما يروحش الشغل، فده طبيعي يحصل، عشان بس الكلام واضح يعني. فالحاجه المرضيه انك تكون شخص ذو ثقه، الناس تثق فيك، ومصداق او صدوق، ان هو شخص موثوق فيك حرفيًا، إن أنت بتنفذ مهامك الوظيفية وعارف أنت المطلوب منك إيه، ودورك شغال إزاي، وحقوقك إيه وواجباتك إيه، انتهى الحوار. الحاجات دي بتبقى مهمة جدًا، بتسهل عليك التعامل بعد كده رسميًا داخل المؤسسة. كلامي ممكن يكون معقد، بس ده واقع، مقارنة مثلًا بتجربتي مثلًا في مستشفى ما في الشرقية في الفراخ اللي عندنا مش إيه الهوراك. كانت في مديرة كنت شغال معاها في القسم يعني، فكانت طلبتني إن أنا أشتغل يومين زيادة، فقُلت تمام. فبعدها الشهر اللي بعده فقالت لي: "لأ ما تجيش اليومين دول بقى الزيادة دول عشان أنا لقيت حد مكانك." كانت ممشيّاها مصلحة مادية يعني. فالحاجات دي ما ينفعش تحصل في ألمانيا. أنا بطبيعة شغلي أنا بابقى عارف الجدول نبطشيات لحد 4 شهور قدّام. فأي إجازة بتبقى محددة سابقًا من قبلها بسنة، إجازة رسمية اللي هي الإجازة السنوية، محددة قبل كده بسنة، أحيانًا سنة ونُص. وجدول العمل يعني إحنا في شهر 7 بابقى أنا عارف هاشتغل لحد شهر 9 إيه، شهر 10 إيه. ليه؟ لإن ده الطبيعي في مهنتنا إحنا. أنا ما أعرفش في المهن التانية كده والّا لأ، أنا ما أعرفش، لكن أنا باتكلم عن مجال التمريض بالذات في الحتة دي.
فأنا عشان ما أكونش شخص مثالي وأقول لك بقى إن الحياة وردي والحياة بطيخة، لا يا باشا، الحياة بين 60 في 70، بس للشخص الجاد وواثق في نفسه واخد بالأسباب وعامل اللي عليه، هي هتبقى بالنسبة له وردي جدًا، مش دايمًا بس هتبقى وردي إن شاء الله. طالما أمورك مستقرة، فكانت ليّا نصيحة دايمًا خلّيجي الله يمسيه بالخير كان دايمًا يقولها لي، كان بيقول لي: "طالما أنت مرتاح في الشغل وبتروّح بيتك وأمورك مستقرة، فأنت طبيعي مع الوقت بتبقى مرتاح نفسيًا." ليه؟ لإن الشغل أنت بتقضّي فيه أكتر من نُص اليوم، باروّح بيتي مش مرتاح في بيتي، هاقضّي بقية اليوم فين؟ في الشارع؟ لأ، الحتتين دول مهمين جدًا. فأنت طالما أنت مرتاح في شغلك نفسيًا وماديًا واجتماعيًا فit's fine. تروّح بيتك، زوجتك بقى، ولادك، لوحدك، صحابك، على حسب أنت عايش فين ومع مين وإزاي فتبقى أمورك نفسيًا إلى حدٍ ما تمام. فأنا خلصت تقريبًا الحلقة، أتمنى تكون حلقة مفيدة ليك وليكِ، وإن شاء الله لو في أي سؤال والّا حاجة تحت في أول comment تحت في أول comment، وما تنساش subscribe وshare وlike وما تنساش تفعّل الجرس. يالّا مع السلامة، في رعاية الله.